بالنسبة للريزو لوكال لي ميساج كيدارو اون ديفيزيون لو روتور كيرسل ميساج اون ديفيزيون و لو كليون كيرسل ميساج اون ديفيزيون. ولا ريزو اللي كاينين ديستون دوك اللي بعاد على ار 2 ميمكنش غنرسلو هنايا الميساج اون ديفيزيون. علاش؟ لان الميساج ديفيزيون ما غاديش يدوز على روتور، ميمكنش يخترق لينا لو روتور. نبداو بالكونفيغوراسيون ديال الريزو اللي كاين ديال ار 3. دونك اول حاجه درنا ليكسكليزيون ديما نخدمو على لو روتور ار 2. configuration IP DHCP pool باش نكونفيغيراو كنسميوه LAN R3. لو ريزو ديال R3 دونك عندنا نيتورك 40.0.0.0 دونك لو ماسك la passerelle, c'est-à-dire l'adresse IP ديال هاد l'interface هادي l'interface G00 ديال R3 دونك نعطيها 40.0.0.1. دونك default router هي 40.0.0.1. و DNS server بيان سور عندنا هنا سيرفور DNS واحد عطيناه l'adresse IP ديال 60.0.0.254. بالنسبة للكونفيغوراسيون ديال لو كليون c'est-à-dire فهاد لو كا PC1 عندنا اون كاز كوشي. دوك نجي هنا كوشيو هنا DHCP في العود ستاتيك نديرو DHCP. حتى هو بنفس الطريقة اون فوا تنكوشيو هنا لا كاز اللي فيها DHCP. هاد لو بيسي هذا خصو يرسل ميساج ديال DHCP ديسكوفري باش يقلب لينا على ان سيرفور DHCP. نسال هاد الميساج تيكون ان ميساج دو ديفيزيون يعني مرسول لكلشي. هنا الميساج وصل للروتور ما تيدوزوش. علاش؟ لان الروتور ما تيعرفش الميساج ديالاش. باش هاد الروتور يولي تيكون يلعب لينا دور الوسيط وياخد لي ميساج ديال بي سي 1 ويوصلهم لينا ل ار 2. هنا عندنا سيرفور دي اتش سي بي واحد. حنا مبغيناش نبقاو كنديرو في لي سيرفور دي اتش سي بي. غندير سيرفور دي اتش سي بي ديال لان ديال ار 2 وديال لان ار 1 و لان ار 3. دونك كنجمع هاد لي سيرفور كاملين في سيرفور واحد. دونك سيرفور واحد غادي يلعب لينا الدور ديال ولا غادي يعطينا لي زادريس لثلاثه ديال لي ريزو ولا ان سو ريزو. هذا اللي بغينا. دونك كتبقى غير على حساب بيرفورمانس ديال السيرفور. باش هاد الميساج يولي تيدوز من بي سي 1 يوصل ل ار 3 ومن بعد ار 3 يصيفطو ل ار 2 خاصنا نجي هنايا او نيفو ديال ار 3 الانترفاس اللي وصلها الميساج اللي هي جي 00. دونك انترفاس جي 00 وندير IP helper address. دونك معطانيش لانه كاينين جوج ديال لي لين اللي كيبداو اش. دونك helper address. l'adresse ديال لو سيرفور هنا ممكن نخدم l'adresse اللي معطيين هنا ممكن صديق ار 3 عنده جوج ديال لي زانترفاس باش يوصل ل ار 2. يا اما غيمشي غيرسل ميساج ل 30.0.0.1 ولا الميساج الجهه الاخرى اللي فيها 20.0.0.1. دونك حنا نخدمو هنا على 30.0.1.
بطبيعة الحال باسي كونفيغوري باش يكون كليون، سيتادير كل لحظة يبقى تيعاود يرسل ميساج. الميساج دابا من بعد كونفيغوراسيون ديال R3 وصل لعندو، دونك يدير ريديريكسيون فيغ R2. R2 بيان سيغ ديجا كونفيغوري باش يعطي ادريس. الوغ هاد لادريس هادي دونك بالنسبة لينا دابا هو لوفر، اش قصار عليه 4011. La troisième plage, IMF R2, donc IP DHCP pool, عندنا LAN R1. alors le réseau ديال R1 هو 10.0.0.0, donc masque toujours /8, préfixe /8. Default gateway, donc il y a 10, interface G00 de 10.0.0.1, l'adresse IP ديال DNS serveur 62.5.4. donc حتى هنا غنجي ل G00. donc configuration terminal, interface G00, donc IP helper address, alors عندنا 20.0.0.1. نعطيو مثلا les deux adresses ديال le serveur DHCP, donc 20.0.0.1 à 30.0.0.1. donc là درنا show running config. G00 donc عندنا جوج ديال les agents, donc agent ارسل في اتجاه ديال 20 والاجون الثاني في اتجاه ديال 30.0.0.1. configuration ديال le client, donc mode DHCP, DHCP discover, DHCP offre, DHCP request, donc هنا le processus c'est là. alors l'adresse IP تعطات هي 10.0.0.11 لأن ديما العشرة الأولى ديجا ريزيرفي. alors إلا جينا هنا للجي 01 كانت الانترفاس ديال الجي 01 ديزاكتيفي، واش في هاد الحالة هادي غادي يكون عندنا R1 غادي يدير لنا لا ريديريكسيون فيغ R2. وي دونك ممشاش في اتجاه ديال R2 مباشرة، دوك رسل ل R3 وعاد من R3 ل R2. علاش؟ لأن هنا درنا كونفيغوراسيون ديال لاجون ديال جوج ديال لي زاجون، اجون اي بي هيلبر 20.0.0.1 مع اي بي هيلبر 20 ولا 30.0.0.1. صديق إلا ما لقاش هنا لاجون لو بروميي اجون اللي ما جاوبوش غادي يدوز على اللي كان الانترفاس ولا لا ليزون اللي كاينه توصلنا ل R2 لو سيرفور ديال سي بي. الوغ في هاد اللحظة تيدير شونجمون ديال الشومان و تيمشي من ولا تيراسل لاجون الثاني.
إلا مشينا ل PC1 mode configuration commande prompt باش نافيشي لا configuration بلا نسير على commande ندير هي ipconfig دونك تيعطيني لادريس IP اللي تعطات le masque l'adresse IP ديال la passerelle درنا ipconfig/all عطيني لي زانفورماسيون كاملة بما فيها لادريس IP ديال سيرفور DNS دونك سيرفور DHCP سيرفور DNS هنا لا passerelle هنا لو ماسك هنا لي بارامتر دونك لي بارامتر اللي دارت كونفيغوراسيون ديالهم كاملين au niveau ديال R2 واصلين ل PC0 PC1 وحتى لو روتور اللي هو كليون ولا R4 لو كليون DHCP بيان سير لو روتور باش نشوفو كونفيغوراسيون تنديرو show running config إلا بغينا نديرو نعاودو لا دوموند ولا ليبيرو لادريس لا كوموند هي ipconfig/release هادي بطريقة أخرى كتمسح لا كونفيغوراسيون ديال لي زادريس IP باش يعاود يدوموندي هاد لا كونفيغوراسيون تنديرو ipconfig/renew دونك ipconfig/renew باش يعاود يدوموندي لو كليون يعاود يرسل دونك غير راسل هنا بروسي كومونيكاسيون مع لو روتور دونك هنا كتبقى عنده نفس لادريس لان هي لادريس اللي بقات اللي مازال خاويه دونك ديما غيحتفظ واخا نديرو ريليز رينيو غتبقى ديما لادريس هي 40.00.11 PC0 هي 10.00.11 بعد كونفيغوراسيون ديال R2 كونفيغوراسيون ديال لي كليون دونك فاش كياخدو لي زادريس IP alors ممكن لونسيو لي كوموند show دونك IP DHCP إلا بغينا نشوفو لي زادريس لي تخادو دونك show IP DHCP binding alors هنا تيعطينا لي زادريس IP دونك 60 40 10 دونك ديال 11 هنا لي زادريس MAC ديال لي ديفيرونت ماشين هنا 10.00.11 دونك معطيها لهاد لا ماشين هي لادريس ماك ديال PC0 دونك كتشوفو على اليمين كاين عندنا 00143CB3AC9 دونك 4011 ديال PC1 بطبيعة الحال 60.00.11 هي لادريس IP ديال لو روتور لو كليون ممكن نشوفو هنا show IP DHCP alors بول دونك بول غيعطينا لي بول اللي كاينين كاملين الا بغينا هنا بيرسوناليزيو دونك كناخدو غير بول واحد مثلا ديال R1 عطانا لي زانفورماسيون على R1 دونك بول لان R1 طوطال ديال لي زادريس شحال من ادريس مخوده دونك لي ليز لي زادريس اكسكلي حتى شي وحده ما مرفوضه عندنا ديال 001 لا بلاج من ديال 001 حتى ل 255 ها لي زانفورماسيون بطريقه اخرى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.